السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير ان شاء الله. يلقاكم مئات الفيديو في احسن الظروف يا ربي. كيف ما قلت لكم، هذا الشامبوان كولاجين ارغان. بالنسبة للناس اللي سولوني على الطريقه، انا جبت لكم الطريقة الصحيحة اللي كنخدم بها. انا كندير ال mélange ما بين الكحل وال marron باش ما يعطينيش الكحل foncé بزاف، وكيجي واحد اللوين طبيعي و naturel في نفس واحد اللون زوين زوين بزاف. كيف ما قلت لكم، في 8 دقائق كتقدري انك تصبغي. بالنسبة لهذا الشامبوان البنات، لقيت بزاف التساؤلات واش يمكن ديريه مع البروتين. ما يمكنش ديريه مع البروتين، حيت هو اصلا مستخلص من بزاف ديال الاعشاب، مصاوب من بزاف ديال الاعشاب البنات، لهذا ما تقدريش انك ديريه مع البروتين. الا درتيه مع البروتين راه ينشف لك الشعر ديالك. وحتى الناس اللي كيديروا les mèches، راه هاد الشامبوان الا درتيه راه ما تقدريش تعاودي ديري les mèches ويبقى لك الزغبه ديالك صحيحه. راه ضروري الزغبه ديالك غادا تهرس ولا غادا تدقدق ولا غادا تنشف بزاف، à part انها ناشفة غادي تنشف. كيف ما قلت لكم البنات، بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يديروا les mèches، هذا راه ما يعاود تقدريش انك تعاودي ديري les mèches، حيت اصلا الشغبه كتكون نشفات بزاف. والناس اللي كيكونوا كيديروا الكحل، راه ماشي مشكل انك ديري هذا الكحل، ولكن الا كنتي كتبغي تعاودي تفتحي شعرك وديري les mèches وديري صباغه من بعد، كنصحك بلا ما ديريه. كيف ما قلت لكم الطريقه، اول حاجة كنشد الكحل كيف ما كتشوفوا، انا درتو غير في يدي، تقدري انت ديريه في قريعه ولا في شي طويصه، وكنشدو وكنكب في يديا شوية الكحل وشوية ال marron وكن mélanger ه مزيان في يديا. هانتوما تبعوا معايا الطريقة اللي كاينه في الفيديو، راه غادي يبان لكم كيفاش كندير ليها. هانتي كنبقى نحركو بيديا، تقدري انت ديريه في طويصه وتحركي به. كنحرك مزيان في يديا وكنشد les racines هما الاولين، حيت les racines كيكون طالع فيهم الشيب. كندير في les racines مزيان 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 كيف ما كتشوفوا، وكنحك في نفس الوقت، كنحك مع les racines باش اللون يخرج في الشيب وباش حتى الزغبه ما تدكدكش. وكيف ما كتشوفوا، ما كنكثرش لتحت في les racines، حيت déjà كيكونوا عندي اصلا، راه حقاش كتغسلي به، يعني ديما كتغسلي به راه تيكون طالق في الزغبه التحتانيه. وكنخليه 8 دقائق ومن بعد كنغسلو. كيف ما كتشوفوا، كنديرو وكنماسي مزيان في الجدوره، في les racines فين كاين الشيب. كيف ما كنقول لكم وكنعاود، يعني في les racines فين كاين الشيب كنشد وكن mélanger مزيان، كنحك بحال تنغسل شعري عادي بشي شامبون عادي، وكنديرو باش يدخل في les racines. وكنتابه الى طير شي حاجة في الوجه، حيت الا قصتي شي حاجة في الوجه ديالك راه كتبقى مطراسي، عرفتي؟ كيبقى مطراسي بحال الشكل ديال ال royale ديال الحنة كحلة، بحال داك الشكل كيبقى لاصق. ها انتم كيف ما كتشوفوا، شوفي les racines ديالها كيفاش كندير ليهم. كنمشي بشوية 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 وكنحطو وكنحك الشعر مزيان وكنخليه واحد 8 دقائق ومن بعد كنغسلو، كيعطيني لون زويون. من الاحسن البنات mélanger. واللي بغات شي تساؤل تخلي ليا في les commentaires.